السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم حلوه ما كطيبش، كتجي لذيذه وكاع الوليدات كتعجبهم. في المقادير عندي 300 غرام كاوكاو محمر ومهرمش، عندي 400 غرام ديال البسكوي مطحون، اي بسكوي عندكم. انا هنا درت بسكوي ماريا، تقدروا ديروا اي بسكوي يكون عندكم. بعض المرات راه كيبقى لنا الصابلي اولا وحده كنطيبوها، وحده كتفوت شويه الطياب، وحده كتجي شويه عوجه، هذاك ما نرميوهش حتى هو نزيدوه. غادي نحتاجو الكاكاو على حسب اللون. هنايا عندي 2 معالق كبار حلوه الترك، حنا كنقولوا لها الشاميه، اللي هي هذه. نحتاجو 2 معالق كبار ديال نوتيلا، وغادي نحتاجو الحليب مركز محلى باش غادي نجمعوا الحلوه ديالنا. او تقدروا تعوضوه بالعسل، اللي ما عندهاش حليب مركز محلى دير العسل. بسم الله. نخلط هذا الشيء. كنضيف هاد الحلوه، بنينه هاد الحلوه. كنضيف كاكاو تقريبا معلقه كبيره او على حساب اللون. نضيف 2 معالق كبار ديال نوتيلا. تقدروا ديروا نوتيلا كما تقدروا ديروا اي شوكولاط ديال الدهن، ماشي ضروري يكون نوتيلا. انايا غادي نجمع الكل. بسم الله. كنفرس هاد اليد هاد حلوه الترك. كنبدا نعجن نجمع الكل. تو كنحاول انا نجمع وانا كنحل هذيك حلوه الترك. الكاكاو كما قلت لكم حتى كنبداو نجمعوا في العجينه ديالنا، وكنشوفوا واش نقدروا نزيدوا او لا. كما شفتوا معايا درت معلقه كبيره ديال الكاكاو. هاد المقادير راها متواجده في كل بيت، حلوه سهله وبسيطه، حتى لاخر لحظه تنوضي تحضريها. كما قلت لكم كنضيف نيستلي وانايا كنجمع. اللي ما عندهاش تعوضوا بالعسل. كنبقاو نضيفو في الحليب مركز محلى او العسل حتى كنتحصلوا على عجينه يسهل علينا نشكلوها. انا مازال غادي نضيف الكاكاو ونضيف الحليب. هنايا كتشوفوا معايا انايا درتهم على شكل طولي دي بودان. كناخذوا كميه من العجين هكذا صافي. كنعطيها شكل طولي. انا هنايا زدت معلقه ديال الكاكاو، وهذيك العلبه ديال الحليب مركز محلى درتها كامله صافي. حتى كنحصلوا على هاد البودان. بغيتوه رقيق بغيتوه غليظ نتوما كتحكموا فيه هكذا. وكنديروا في واحد اللاطه، غنكون دايرين لها ورق ديال الطبخ، وغادي ندخلوها للثلاجه حتى يبردوا مزيان. عاد نكملوا لهم التزيين ديالهم. ثاني انا غادي نستعمل هاد المرشم. كنشد الكره ديال العجين، حاولوا نديروهم متقادين او نوزنوهم، نديروا فيهم تقريبا
20 غرام في كل وحده. كنخشيها هنايا في الوسط صافي، وكنضغط عليها بهاد باش كتاخد الشكل ديال القطاعه. نزيد معكم وحيده. كما قلت لكم من الاحسن توزنوهم، ديروا فيهم 20 غرام في الوحده صافي. كنخشيوها هنايا في الوسط وكنرجعوا عليها هادي، كنبركو مزيان باش كتخرج لنا هاد الزواقات في الحلوه ديالنا. صافي انا غادي نكمل ندخلهم للثلاجه ونتلاقاو ان شاء الله باش نكملوا الحلوه ديالنا. هنايا ها هو الشوكولا اللي درتهم على شكل طولي، وهادو اللي كملت على شكل بداك المرشم. درت هذا الشكل هكذا، درت هذا الشكل حيت المرشم فيه جوج ديال الجهات. صافي كندوبو كميه من الشوكولا، كناخذوا واحد البانسو وكنمسحوا الوجه ديال الحلوه ديالنا. كنمسحوها مزيان ماشي غير يعني كنديروا الشوكولا كامل هكذا حتى كيتغطى لنا كامل الوجه، كيتلبس بالشوكولا. حاولوا نشوفوا فين ما عندناش نديروا الشوكولا هكذا. هاد الخضر اللي كتشوفوا من الفوق هذاك اللوز كونكاسي، انايا ضفت له الملون خضر. صافي الفران كان شاعل ودخلتهم غير نشفوا مع هذاك الملون. ساعه نسيتهم في شويه في الفران، فوت ليهم الطياب. يعني ملي ديروهم الفران يكون سخون يكون طافي عفوا، وقبلوهم باش ما تدوزو لهمش الطياب. صافي كتزينوا به. تقدروا ديروا اللوز، تقدروا ديروا الكاوكاو كونكاسي، داكشي كيرجع لكم، او تقدروا تخليوه هاك. تزيينها دائما كيبقى اختياري، كل وحده دير شنو بغات. صافي هنايا هادو كناخذ شويه ديال الشوكولا دايبه، كنعمر هنايا هاد الخويه اللي عندنا. اللي ما ديرش بالمعلقه ديرها في بلاستيك وتبقى تعمر بها. هنايا انا خديت هاد الحبيبات، غادي ندير واحد الكميه هنايا من الفوق للتزيين فقط. صافي انا غادي نكمل التزيين تاع الحلوه ديالنا ونتلاقاو مع الشكل النهائي. هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا. كنقدموها في الكويغطات وبالصحه والراحه. نتمنى ان شاء الله الوصفه تعجبكم وتجربوها، راه كتجي بنينه ولذيذه.